واش معشر الثوار، رجعت لكم عاوتاني فيديو جديد. واش نقول لكم، هو راه ماشي فيديو جديد وفوضى جديده. فلهذا قبل ما نبداو ما تنساوش تجيبوا consommation ديالكم، تخليو واحد like، تابوناو في la chaîne، تبارطاجيو الفيديو، اعرض الله ديروا like، راكم كتنساو معشر الثوار. فما علينا، بارك ليا IShowSpeed مؤخرا جا عندنا هنايا القارة الافريقيه، ولا كيدير content، يعني كيطلق stream في كل دوله. à part انه يورينا الثقافة ديال الدول الافريقيه، فكيجي كيطلق هاد السرح. فمشى لجنوب افريقيا، مشى لزامبيا، مشى لمصر، مشى للجزائر، وراه هو اليوم عندنا هنايا في المغرب، بحكم انه عندنا هنايا نهائي كاس افريقيا. فحنايا شوهتنا باقي ما شفناش، ولكن اليوم جينا نشوفوا شوهة الجزائر. فلهذا خليونا نبداو. ايوا هي من واحد الناحية سبيد تعرض لجميع المشاكل في الجزائر. من ابرز هاد البلانات اللي تعرض لهم سبيد انه كانت غادي يطير ليه رجلو بالبارود. اخونا كان غادي يرجع من الجزائر الميريكان، اصحاب ذوي الاحتياجات الخاصة بكروسه، فهمتيني؟ اجيو نشوفوا هاد اللقطة. Why you keep saying no? Ah! Oh, baby! Hey, get these some people! Man, what the fuck? Oh, hell no! Y'all niggas tripping. Oh, BB, I'm out of this shit. These niggas tripping. تا واش هي سالات هنا؟ لا لا لا، واحد من البودي جارد ديال سبيد كيبقاو لاصقين في الطوموبيل باش انهم يامنوا سبيد. طاح من الطوموبيل وتكركب في الشانطي. Everybody check that like a sub button. All right, let's go back to reality. وطاح الراجل، هما غاديين ما مسوقينش. وزعما واش المشاكل سالو هنا؟ لا، راك ليا الجزائريين جابوا واحد الدري صغير قالوا ليه اجي تبوس عمك سبيد. وبحكم انه الثقافة الجزائرية ماشي هي الثقافة الامريكية، سبيد تنواها في شكل لان الدري يبوسو خونا يولي بحال الا راه pédophile ولا شي حاجه، فهموني. والمهم كملوا من عقلكم وجيو نشوفوا هذا الفيديو هذا. Puxa, puxa, Wesley, puxa. Puxa, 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 puxa. Puxa, puxa, puxa. Puxa, puxa, Mohamed. Puxa. What the? Oh, baby! ناري على تبهديله، واه على تبهديله. علم الله حنا شنو غيدير عندنا في المغرب. سكتو وراك ليا دابا يا غادي ندخلوا للمسقي. كلكم عارفين بلي ان ترامب منع كاع الدول العربية تقريبا انهم ما غاديش يحضروا المونديال اللي راه منظم في ميريكان وكندا والمكسيك. وهي تقولوا علاش؟ حيت انه خاف بنادم لا يحرك تماكين. فالصراحه واحد التصرف داروه الجماهير الجزائرية اللي قدروا بحال ياكدوا لترامب السبب علاش منع هذوك الدول العربية انهم ما يمشيوش للميريكان. فاخوتنا غادي يتهجموا على سبيد في ال terrain، بالرغم في الاول ما كان داير لهم حتى شي حاجة وبداو كيشيروا عليه، ولكن من بعد سبيد غادي يطلع للفوق وغادي يبدا يحك في حجره قدامه، يبقاو يشيروا عليه بحال الا استفزهم. ما يخليونا نشوفوا بعدا اللقطة الاولى فاش كان هابط لل terrain وكيشيروا عليه. Okay, I like this club. Okay. Whoa, oh, whoa, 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 God damn! يعني هاد اللقطة هادي لحد الساعة سبيد راه ما داير والو مسكين، فهمتي؟ عا جاي باغي يسلم عليهم عادي peace. من بعد ما بداو كيشيروا عليه طلع سبيد الفوق ويبدا يحك عليهم حجره ويبداو يشيروا عليه عاوتاني. والطامه الكبرى هي ان في ال live ديال سبيد ما بينش انه كيحك حجره، عا شي واحد من الجماهير الجزائرية هو اللي صور بلي راه كان كيحك عليهم حجره. تا راه عالم اخر. Let's get out there. Huh? Wait, wait, it's okay. It's okay. Okay. Get out of here. Let's get out of here. يلا وجريت شهر 10000 مع الجزائريين، واحد جا عندكم فهمتي باش يبين الدولة ديالك انت كيفاش كتصرف معاه. انا ضد سبيد انه يمشي يحك حجره عليهم، ولكن راه الجزائريين هما اللي جبدوه باش مشى حك عليهم حجره. I'm leaving. We are out, bro. Guys, move out the way! We leaving, chat. They keep throwing water. Move out the door! Open up! خونا باغي يمشي بحال وباغي يهرب، mais من واحد الناحية ها يا ربي السلامة شنو غيدير عندنا في المغرب، رغم ما كاين لي ادي ولا يقول ليه شحال في الساعة، mais الله اعلم عاوتاني. فالقضية ما سالاتش هنايا، ولكن سبيد غادي يتلاقى بواحد المراة كتزغرت وغادي تجي عاوتاني غريبة. Bonjour. Bonjour. مرحبا بك. مرحبا بك. لا مع مناش دوي. كاين صاحبي راه سبيد دابا كيفاش كيشوف هاد المراه، بحال حنايا كيفاش كنشوفوا دوك الهنود الحمر اللي كيقول وكيصيدوا بالروح. المهم ما علينا، حتى لحد هنايا راه مزيان. راك ليا سبيد غادي يبوس واحد خونا، فهمتي؟ عادي، سبيد يحسبوا واش خونا قيسوا الماء. ها؟ يلا وزيد تبع هذا عا سلم عليه باسو بحال هكا، فهمتي؟ سبيد كيصاحبو واش باغي يطحنو ولا شي حاجه. واه تشد العذاب هذا. اراك ليا بريسلي ديال الجزائر جا باغي يتضارب مع سبيد، صدق بريسلي ديال الجزائر مبيضق في بلادو. Think he Bruce Lee. ناري ويجي عندنا هنايا المغرب ويتلاقى بنور الدين الشينوي ويقول ليه اجي تضارب معايا ولا هشام الملولي. يا قلت لكم ها زيدوا راه حنا حريرتنا حريره. يا ربي يتلاقى مع من بغى ما يتلاقاش مع نور الدين الشينوي. ناري عرفتي نور الدين الشينوي يبان مع سبيد في live ويبدا عاوتاني الشينوي في ال live ديال سبيد يقول ليه بلايزا واه خرا. Stop playing with me, boy. Stop playing. Stop playing. Stop playing. ناري والله تا خاطفو حق الرب عزوه صحيح. تا واش هي سالات هنايا؟ اراك ليا سبيدا غادي في الطريق في الطوموبيل بحال هكا، واحد من البوليس هاز ليه ال garde à vous، يا كيصحبو واقيلا ولد تبون. Long drive, yeah, I know. God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck? زيد واش سالات هنا؟ لا، بيد غادي يمشي للجزائر وغادي يلقاهم كيتضاربوا بالحواله، ودوك الحواله كاتبين فيهم السميه ديال ميسي وسبيد. واه قلت لك اصاحبي والتبهديل، والله تا التبهديل. Speed and Messi. هيا ضربوا. هيا بونا. The hell? الحواله شحفانين ما بغاو يتضاربوا والو. تقول What is even going on, bro? Speed and Messi wouldn't. المهم ما علينا، الحواله راه ما تضاربوش. فخليونا دابا نساو سبيد في الجزائر واجي نجيو عندنا هنايا في المغرب. حنا كاملين عارفين بلي ان سبيد راه غادي يجي عندنا للمغرب بحكم ان الجامعه تاع كره القدم المغربيه عيطات عليه، وهنا بطبيعه الحال كنهضروا على القجع باش يدير اشهار المغرب ويدير اشهار كاس افريقيا اللي راه في المغرب. يعني فوزي القجع غادي يضرب عصفورين بحجر. فالياس المالكي غادي يدير واحد stream وغادي يدوي على الموضوع ديال سبيد انه راه خايف لا يتلاقى معاه ويحيد ليه النضاضر. وهي الصراحه سبيد راه كيف ما شفنا دابا شنو دار في الجزائر، راه خونا باسل، فهمتيني؟ زعما الا تلاقى بالياس راه يحيد ليه النضاضر وديك الساعه غادي تشبك ديال بصح. فخليونا بعدا نسمعوا الياس المالكي شنو قال على سبيد. والله لا نمشي نشوف سبيد، واخا يجي عندي القجع يقول لي يقول لي بحيد المخابرات ديال الجزائر وصلتني الاخبار قالوا لي حيد لينا المناظر، حيد لينا المناظر، طيح بوه على ركابيه. كاين حق انا كتبت بلا مضاضر. اجي واش هادو كيقولوا ليه المضادر ولا المضادر؟ ها انا بعدا كنقول مضادر ماشي المضادر، ما عارفش. المهم جاوبوني في التعاليق. زيد كمل اخي الياس. كتبت بلا مضاضر تا واخا يحيدهم تابعوا قضائيا ناخذ 5 المليار ومناقص من هادشي جاب لينا الحبس. صافي ذكي انا نولي نخدم بالذكاء والله لا مشيت، والله لا مشيت. يلا اصلا انا خايف يولي محيد لي مضادر، والله لا مشيت. عاوتاني الياس كتهضر، ضروري غادي تكون حاضر تما، كاين ما يمكنش انك تفلت الماتش ديال المغرب مع السنغال، يا بغيتي تقولها. وكحنا دابا كنهضروا على الياس المالكي وسبيد، راه سبيد كان كيصوني شحال هادي على الياس المالكي. الا ما تشيقتوش اجيو تشوفوا هاد الفيديو هذا. عنطيز. وهي والسالات هنا. لا عاوتاني ايشو سبيد واحد النهاريات صون على الياس المالكي، والياس المالكي جبدوا عليه، جبدوا عليه. ما شيقتونيش، اجيو نشوفوا هذا الفيديو هذا عاوتاني. شي الدراوي اللي ولدك سير، وسير الدراوي اللي ولدك سير المريض، سير اللي ولدك سير. فما علينا، خليونا دابا نشوفوا الياس المالكي نيت واش غادي يتلاقى بايشو سبيد ولا لا. وهي الصراحة الا تلاقى معاه راه عالم خور. الدراري دابا انا ما عنديش كندير نتلاقى مع سبي، دابا راه واش قبيح يولي محيد ليا مضادر، نوليو شي كارثة، غيولي ما تصبو ما ملعوبش. ايوا يولي مليوح على المضادر، هاد الماتش صبو غيولي ما ملعوبش. وهي الصراحة داكشي اللي دوز سبيد في الجزائر، وزعما يكون جاي عندنا هنايا المغرب ويتلاقى بالياس المالكي، والله حتى غادي يحيد ليه النضاضر، والله اعلم عاوتاني. غيولي ما ملعوبش هاد الماتش هذا. والله انا ما حرمتش من داك كاس افريقيا، خليه هو عنده جوقتو هذوك ديال الليوطي والمدرسة ديال سبيد، واحد غير كيسحبها بصح يبغيو يجيبوا لي تما بنانه، تبقى بوكا بنانه لقينا تناكلو، تخلي داكشي ديال ميريكان. وخلي انا اخويا غنجمع جماعتي، هو جماعتو، انا نبقى غادي، هو يدير الدراري جماعتو وانا جماعتو. وهي الصراحة والله ما كرهنا يتلاقى سبيد بالياس المالكي، غنشوفوها فين غادي توصل بالرجوله. اما لا لا، لا تلاقينا مع مثلا شي دور حتى ال terrain ما غيعرفني، انا نقول ليه شوف راه في 2022 23 راه جيت انا الاول في يوتيوب وانت الثاني، نقول ليه باش نكونوا واضحين، نقول ليه كون بغى يفهم يفهمها، لا بغى يتضارب ولا شي حاجة لا، قبيح كياكل عفريت صحيح، لا بغى نتسابقوا ويسبقني عادي، ما يوليش ضاربك ولا شي تبرهيته نوليو مبيضقين هنا في المغرب. واه تا وليت كنتسنى دابا يا سبيد يتلاقى بالياس المالكي كثر ما كنتسنى من الماتش ديال المغرب والسنغال. المهم علينا، راك ليا نمشيو ندوزو direct عند احمد الصابري ونشوفوا شنو قال على هاد القضية هادي ديال سبيد غادي يكون عندنا هنايا في المغرب. والسبيد بيجي ال finale الدراري، je pense غالبا هيجي. يا صباح الخير، داير فيها زعما راك ما عارفش، راه كلشي عارف راه جاي عندنا، وما ديرش بها بديك اللعبة ديالها ما في خباركش. انا بيديرها زوينة في المغرب، يجي سبيد يجمعوا كاع streamers مغاربة ونتلاقاو معاه وكذا ونخلقوا ال contenu معاه، فهمتيني؟ ولكن داكشي فيه شوف راه بنادم فيه الشر، والله بنادم ما مشرار. باغي تدخل سبيد بديك الهده ديال انك تعاشر معاه، ضرب لي شي الحيسه تا هو احمد الصابري ويهديك الله. وهي الصراحة راه خونا تقدر تلاقى به حتى معاه في ال terrain ويقول لك اش خابك شوخه، فهمتيني؟ mais بالرجوله نقولها ونعاودها، سبيد غادي يعجبوه الحال في المغرب، فهمتيني؟ حيتاش اصلا بنادم هبيل في المغرب، ماشي بحال ما يصاروا الجزائر، فهمتي؟ ما يصاروا الجزائر، فهمتي؟ مزيرين الدعوة. المهم علينا، ختام مسك عند الياس المالكي، نشوفوا التوقع ديالو في الماتش اللي راه غادي يتلعب دابا شوية، فهمتي؟ حيت هذا الفيديو هذا كنوجدو لكم قبل من الماتش، ويا ربي تربح المغرب. خليونا نسمعوا الياس المالكي ونزيدو خلفه مع الطريق. وهذه ان شاء الله ديال المغرب غنربحوها بواحد، غنربحوا المغرب ان شاء الله، غتربح السنغال ب1-0، والبيت يتماركا حتى ال deuxième mi-temps، واللقب غيبقى هنا بجهة الله وغنفرحوا كاملين. ويا ربي من فمك الربي اخويا الياس المالكي، ويا ربي يسالي الماتش في 90 دقيقة، هادشي اللي نطلبو حنايا. على العموم معشر توار، نتمنى ان الفيديو يكون عجبكم، ما تنساوش تخليو like وتابوناو في la chaîne، ومبقى لي غير نقول لكم كان معكم الاش ال، وراه ما كاين غير الحب.